السلام عليكم، معكم خالتكم. نبداو. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء هو السميع العليم. احنا كنقولوا لها دار رايب، احسن رايب واسرع رايب تصايبيه في حياتك. اطرو ديال الحليب كديريه في كاسرون وتحطيه في البوطه، ماشي فيض، يسخن. واطرو ديال الماء رانا غنعبر بهاد الكرتونه ديال الحليب. عبرت اطرو ديال الماء، درت فيه كاس ديال نيدو ديال العنبه، ودرت 3 المعالق ديال السكر ودانون فاني وفانيا. كنحركهم مزيان، ومني يسخن الحليب كنخوي على داك الماء مع فاني دانون فاني وفانيا، نحركهم مزيان. وكنوجد، انا دايرة قراعي ديال الدجاج هذوك ديال الشوكولاط اللي كانوا هما اللي كنعمر، ونغطيهم ونخليهم سخان في بلاصة في الكوزينة تكون سخونة. دغيا كيوجد، كديريه مع الفطور كيوجد لك مع السحور بالزربه. ودانون دانون ما تنساوناش بواحد like، commentaire، شي تعليق زوين بحالكم. لا درتي دانون vanille ديري flan تا هو vanille، درتي fraise ديري تا ال flan fraise. المهم النكهة اللي بغيتي كديري النكهات كلهم مطابقين. انا عزيز عليا vanille، درت vanille، النكهات ديال vanille دغيا كيوجد. انا درت 3 المعالق ديال السنيده، هذا كاس ديال نيدو، كاس ديال نيدو، وانا درت 3 المعالق ديال السنيده. حلاوة على حساب اختيار. كتحركي مزيان، من يسخن داك الحليب زيديه اندمجيه مع هذا تا هو مزيان، خلطيه وجدي شي قراعي يكونوا نقيين مسوحين، كتخوي فيه هاد الخليط. 4 السوايع، 3 السوايع، ديري 4 السوايع يوجد موجود. صافي ها هو دابا وجد، خويت عليه الحليب، ها هو عمرته في هاد القراعي مزيونين هادو، ما كنفرطش فيهم، ديما عندي. صافي كنديرهم هنا في المانطه ونغطيهم. هادو القراعي راه كبار، راه ماشي صغيورين، عرفتي راه يديولك. غافي غطيتهم 4 السوايع، هزيتهم قلبتو لقيتو جبن، هزيتو درتو في الثلاجة، وجد مع الفطور قد قد، وجد مع الفطور مع العاطمة ما شاء الله. انتي دابا يلا عريت عليهم 4 السوايع، شو شحال جامد، شتي شحال جامد، شو شحال جامد. وكنقول لكم بالصحة والراحة. ما تنساوش اللي بقات لهذا الوقت راه من عائلتي، انضموا معايا. شوفي انتي ما شاء الله ما شاء الله، بالصحة والراحة.